السلام عليكم ورحمة الله. إخوان هانين، كلشي مزيان؟ طلبوا من الله عز وجل كلشي يكون بخير وعلى خير. مبروك هادشي الخوت، مبروك علينا وعليكم. ما شاء الله، يلاه الدنيا غدا تزيان ان شاء الله بهاد الشتا هادي. الحمد لله على هاد النعمة هادي. جيت الخوت نضرب دويره انا على الدجاج، نشوف واش دخل شي ما ولا لا. الساعة الحمد لله الامور مزيانه، ما كاين لا قطرة لا حتى شي حاجه. كاين défaut واحد الخوت، هو هاد القزير قصير كيكب ليا الماء قدام العنبر كاع الدنيا، غادي يحفرها ويكرفصها. القزيره الخوت اللي درناه قصير شوية، خاصو يكون خارج واحد شوي، واحد 30 ولا 40 سنتيم. قزير قصير اخوتي، الحل الوحيد ديالو هو قادوس ديال البلاستيك. خصني ندير ليه شي قادوس هنايا، والما يمشي حتى الراس عاد ندير ليه شي بلاصة من يمشي، ما عندوش شي حل اخر، نصوبوه ان شاء الله. السيمانة بيض تبارك الله ما شاء الله، 5 البيضات تبارك الله. هذا تا هو كاين بيضة، الله يبارك، كاين تبارك الله بيضات الحمد لله. الطاوس الحمد لله راه تادابطا مع هاد الانتيوه هادي. اش كاين؟ غيولف شوية شوية. شو الخوت نوريكم واحد العش ديال الحجل. شوفوا الدجاج ديالنا كي داير مع هاد الشتا. خوت الدجاج وبيبي رانا حليت ليهم الكوري، كاين اللي كيدخل يبيت هنا على الشتا، وشي وحدين ما كيدخلوش كيبيتوا غير هنا. لحت لهم الماكلة كلشي لداخل، وكاين اللي كيدخل كاين اللي ما كيدخلش. العشا الخوت اللي صوبت لقيتها بيضة غير في هاد الربيع بحال هكا عادي، وانا صوبت لها التصاويب هادي على قبل الشتا والبرد. هانتوما الخوت ما شاء الله، البيضة ديال الحجل ما شاء الله خوتي. البريميل سكيت البرميل هنا، صوبت العشيش لداخل وغطيته من الفوق، سخونة هنا واخا تصب في الشتا ما غيسرد لا بيض لا الحجله. صاويبه ما شاء الله خوتي. الشيء اللي كاين خوتي. وحقا نسيت واحد القضية الخوت شاركه معاكم. واحد الدجاجة حطيت ليها بيضات ديال السيماني، فقسات ليا 4 ديال السيماني وواحد ديال الهولنديز، والبيض الاخر كله طلع خاوي. انا نمشي نوريكم الخوت الوليدات كيديرين ما شاء الله. هنا الاخوان ها السليعه خوتي، ها هو فيليز ديال الهولنديز و4 ديال السيماني، الله يجعل البركة. البيضات الاخرين طلعوا خاويين. كنت حاطهم الدجاجة ولا شحيتهم عليها خوتي، بان لي وجهها فيه شوية ديال البرغوث، ما بغيتش نخلي الفليسات معاها، ربما يطلع عليهم البرغوث راك عارف يسد ليهم عينيهم يموتوا. درت لهم صناديق البوله ديال السخونيه ديالهم، الماكلة المياه ديالهم، ورد معاهم البال. خاصني غير شوية نجاره، نعيط لواحد الدري صاحبي غيجيبها ليا ان شاء الله. وهادشي اللي كاين الخوت. تبارك الله عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.